السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع الحمى القرمزية. مرض الحمى القرمزية ده مرض عادة بيصيب الأطفال من سن 5 سنين لسن 15 سنة، لكن ممكن طبعا يصيب أي فئة عمرية. بالنسبة لهذا المرض هو عبارة عن ميكروب. الميكروب ده اسمه ستريبتوكوكس بايوجينيس، والميكروب ده بيفرز سموم معينة. عادة الميكروب ده بيصيب الجلد أو بيسبب في بعض الأحيان التهاب خلوي. أما في معظم الأحيان هو بيصيب الحلق، ولما بيصيب الحلق في بعض الأحيان هذا الميكروب بيطلع سموم معينة. هذه السموم بتؤدي إلى احمرار في الجلد واحمرار في اللسان. أيضا بتؤدي إلى تورم في الغدد الليمفاوية في الرقبة. أيضا بتؤدي إلى ارتفاع في درجة الحرارة. ممكن يحصل قيء، ممكن يحصل ألم في البطن، صداع طبعا عند الطفل ده. هو زي ما اتفقنا، هذا الميكروب اللي موجود في الحلق هو نوع من أنواع البكتيريا اللي بتفرز السموم. في بعض الحالات بنلاقي فيها خطوط نسميها خطوط باستيا. الخطوط دهيت بتبقى موجودة في ثنايا الجلد عند الرقبة، عند مفصل الكوع من الجهة الأمامية، عند الفخذين. زي ما اتفقنا، المرض ده بينتقل عن طريق السعال والرذاذ. يعني لما حد طفل يكح في وش حد أو يعطس في وش حد، ده بيحصل المرض. لكن في بعض الأحيان بينتقل المرض من شخص حامل للميكروب فقط لا غير، يعني لا تظهر عنده أعراض المرض. أيضا ممكن تحصل الإصابة نتيجة استعمال أدوات الغير، زي لعب الأطفال لما بيلعبوا بلعب غيرهم. ممكن تكون هذه اللعب ملوثة، وبالتالي ممكن تنتقل العدوى للطفل المصاب. طبعا بالنسبة لهذا المرض بيبتدي بحرارة، رعشة أو قشعريرة، التهاب في الحلق، بنلاقي صديد واصفرار وبقع موجودة على اللوزتين. في بعض الأحيان بنلاقي إن الطفل دوت بيرجع. بنلاقي طفح جلدي اللي احنا قلنا عليه، اللي هو احمرار في الجلد، زي لون الحرق بالظبط. ولما نضغط على الطفح الجلدي ده يختفي هذا الطفح، كأنه يظهر لون باهت على الجلد. في نفس الوقت الطفح الجلدي ده زي ما قلنا بينتشر في الوجه، ينزل على الرقبة، يغطي الجسم كله. لكن بنلاحظ شحوب حوالين منطقة الفم. زي ما اتفقنا، الخطوط الحمراء الداكنة دي هي اللي احنا بنسميها خطوط باستيا. دي بتبقى عند ثنايا الجلد، زي الفخذين، يعني المنطقة اللي هي المنطقة الإرابية، أو عند الكوع من الجهة الأمامية. طيب بالنسبة للسان بنلاقي لون الفراولة بالظبط. بالنسبة للغدد الليمفاوية في الرقبة بنلاقيها متضخمة في بعض الأحيان. طبعا هذا الميكروب إذا لم يعالج بطريقة سريعة بيؤدي إلى مضاعفات. من هذه المضاعفات التهاب الأذن الوسطى، التهاب الجيوب الأنفية، في بعض الأحيان بيؤدي إلى التهاب رئوي. وفي بعض الأحيان بتحصل خلل في الجهاز المناعي بيؤدي إلى التهاب حمى روماتيزمية والتهاب في الكلى. طبعا بالنسبة للوقاية أهم شيء هو الوقاية، عدم ملامسة لعب الأطفال المصابين، وفي نفس الوقت المسافة الآمنة على الأقل متر ونص أو مترين ما بين الشخص السليم والشخص المصاب. استعمال المناديل الورقية، غسل الأيدي بصفة مستمرة. ما نشربش من كوباية أي شخص أو نستعمل لأدواته. طيب
بالنسبة للتشخيص بتاع المرض، طبعا الدكتور بيسمع التاريخ المرضي وبيكشف على الطفل، وفي نفس الوقت بيشوف الحلق، بيكشف على الحلق وبيشوف الجلد. وفي بعض الأحيان بنلجأ لعمل مزرعة من الحلق. طبعا لازم نفرق المرض دهوت ما بينه وما بين الحصبة أو الحصبة الألماني أو الجديري المائي. كل الحاجات دي كلها ممكن تلخبطنا مع الحمى القرمزية، وخصوصا في مرض اسمه كawasaki. المرض ده اساسا عبارة عن التهابات في الأوعية الدموية. طيب بالنسبة للعلاج، هو المرض ده ملوش لقاح، لكن المضادات الحيوية بتجيب نتيجة حلوة جدا معاه، بس لازم نستمر على المضاد الحيوي على الأقل 10 أيام عشان نضمن عدم وجود مضاعفات فيما بعد، لان زي ما اتفقنا في مضاعفات عاجله وفي مضاعفات اجله، اللي هي زي ما اتفقنا اللي هي الحمى الروماتيزميه او التهاب الكلى، دي بتظهر فيما بعد. وبالتالي عشان ما يحصلش للطفل اي مضاعفات عاجله او اجله، لازم ان احنا ندي على الاقل 10 ايام عشان نضمن عدم وجود اي ميكروب في الحلق. طبعا ممكن نستعمل غرغرة للأطفال الكبار شوية على أساس تطهر الحلق. في بعض الأحيان طبعا بندي باراسيتامول كخافض للحرارة. طبعا ما نستعملش الأسبرين، لأن الأسبرين ممكن يعمل لي مشكلة مرضية تانية اسمها متلازمة راي. النقطة التانية، في بعض الأحيان بندي أدوية للحساسية عشان تقلل شوية من الهرش. في بعض الأحيان بندي كريمات ملطفة على اساس ان دي بتحسن شويه من موضوع الهرش، وان طبعا احمرار الجلد عند الطفل بيعمل له قله راحه، مش عارف ينام. اللي انا عايز اقوله بالنسبه للحمى القرمزيه ده، اهم شيء بالنسبه لنا سرعه التشخيص، لان طبعا زي ما قلت هو بيتلخبط مع بعض الامراض التانية. فطبعا ده بالذات محتاج مضاد حيوي قوي. طبعا احنا بنفضل البنسلين ومشتقاته زي الاموكسيسيلين كلافيولينيك. في بعض الاحيان بنستخدم ماده الكليندامايسين. في بعض الاحيان بنستخدم الازيثرومايسين. المضادات الحيويه دي ممتازه وبت بت بتطهر الحلق من الميكروب خالص. لكن الغدد الليمفاويه اللي موجوده في الرقبه ساعات تاخد وقت اطول شويه لغايه لما ترجع للوضع الطبيعي بتاعها، لان هي بتبقى متضخمه في الحاله المرضيه، لكن بتاخد وقت اطول شويه، بتاخد حوالي اسبوعين. طبعا الجلد الاحمر ده بياخد على الاقل اسبوع، وبعد كده يبتدي مرحله التقشير، الجلد يبتدي يقشر. ارجو انكم تكونوا استفدتوا من الفيديو. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.